أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الجحيم وإذا الجحيم وإذا الجحيم سعرت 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 وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة وإذا الجنة وإذا الجنة أزلفت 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 وإذا الجنة أزلفت علمت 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 نفس ما نفس ما نفس ما أحضرت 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 علمت نفس ما أحضرت فلا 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 أقسم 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 بالخنس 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 فلا أقسم بالخنس الجوار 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 الكنس كنس كنس الجوار الكنس والليل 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 إذا عسعس إذا عسعس إذا عسعس والليل إذا عسعس وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. صدق الله العظيم.